نبدأ مع بعض شرح المفهوم التاني، كيف تعمل الحواس. زي ما قلنا قبل كده إن أنا إنسان كائن حي بقوم بعمليات حيوية زي التغذية، تكاثر، نمو، إخراج، إحساس، حركة، تنفس. نيجي النهاردة نشوف عملية الإحساس دي بتعتمد على الحواس الخمسة. حاسة التذوق اللي بدوق بيها الأكل وبعرف الطعم الحلو من المر، حاسة البصر اللي بقدر أشوف بيها كل حاجة، حاسة السمع اللي بقدر أسمع بيها كل الأشياء سواء صوت عالي أو صوت واطي، حاسة الشم اللي بقدر أشم بيها الروائح سواء الحلوة أو الكريهة، وحاسة اللمس اللي بقدر أعرف بيها الحاجة إن كانت سخنة أو باردة أو ملمسها ناعم أو ملمسها خشن. فجميع الكائنات الحية عندها الحواس الخمسة اللي بتقدر تستفيد منها في حياتها. زي حيوان النمس المصري بيقدر إن هو يصدر أصوات معينة يعرف بيها بقية الحيوانات النمس اللي حواليه إن هو عايز يعرفهم إن في مكان معين فيه أكل كويس نقدر إن احنا نروح نجيب من هناك أكل، فيروحوا جميعا يصطادوا. وفي حيوانات تانية ربنا خلقها عندها حواس فائقة شوية، يعني عندها الحواس دي زيادة، زي حيوان الدولفين. بيطلع أصوات عبارة عن موجات، من الصدى بتاع الصوت ده بيقدر يحدد مكان الفريسة اللي هو ممكن يروح ياكلها، ويقدر إن هو يحمي نفسه في الظلام إن هو ما يصطدمش بأي حاجة. وزي حرباء النمر اللي بتستخدم حاسة البصر وحاسة التذوق إنها تدور على الفرائس بتاعتها وتصطادها كويس. وزي ثعلب الفنك اللي بيستخدم حاسة النظر وحاسة الشم اللي بيقدر يصطاد بيهم الفرائس بتاعته. والكلب اللي بيقدر يستخدم حاسة النظر وحاسة الشم إن هو يتعرف على أصدقائه من الحيوانات التانية أو صديقه الإنسان إن هو يتعرف عليه. والغزالة بتقدر إنها تشم رائحة العدو من على بعد وتجري منه قبل ما هو يجي. والنسر ربنا خلق إن هو نظره حاد جدا بيقدر يشوف الفريسة من على بعد كبير قوي وينزل يصطادها. وفي أعضاء حسية فائقة بالذات للحيوانات الليلية، والحيوانات الليلية دي بتقدر إنها تبقى نشيطة بالليل وتنام بالنهار في أغلب الأوقات، فمحتاجة إن هي تقدر تشوف كويس جدا جدا بالليل عشان تعرف تصطاد كويس وتقدر إنها ما تصطدمش بأي حاجة. زي الثعبان مثلا بيقدر إن هو يحس بالفريسة اللي قدامه، إن جزء من وشه بيحس بالحرارة اللي في جسم الفريسة فبيروح في الاتجاه بتاعها. وزي ما أخدنا الخفاش قبل كده اللي بيطلع موجات صوتية وبيعتمد على صدى الموجات دي إن هو يصطاد الحشرات وما يصطدمش بأي شجرة أو أي حاجة. والبومة عندها حاسة سمع قوية جدا جدا، بتقدر تسمع الفريسة من على بعد وبتقدر تلف رأسها 360 درجة يعني لفة كاملة. طب ازاي كل الكائنات الحية دي الإنسان والحيوان والنبات بيقدروا يحسوا بالكلام ده؟ ربنا خلق في جسم الإنسان والحيوان جهاز اسمه الجهاز العصبي، والجهاز العصبي بيتكون من الدماغ اللي هي فيها المخ، وبينزل منها الحبل الشوكي، والحبل الشوكي ده موجود داخل العمود الفقري بتاعنا، وبيطلع من الحبل الشوكي ده أعصاب كتيرة جدا بتوصل لجميع أجزاء الجسم لحد طرف الإصبع. ففي أعصاب وخلايا عصبية في جميع أجزاء الجسم، زي العين، زي الأنف، زي الأذن، في إيديا، في رجليا، في كل جسم فيه أعصاب وخلايا عصبية بتحس بالحاجات دي. طب برضو إيه اللي بيحصل؟ يعني أنا مثلا لو عايزة أحرك إيديا إيه اللي بيحصل؟ هنا بلاقي المخ بيدي إشارة لإيدي اليمين مثلا اللي أنا عايزة أحركها، فالإشارة تمشي جوه الحبل الشوكي ومنها للخلايا العصبية اللي موجودة في إيديا اليمين، فإيديا اليمين تتحرك. وإزاي إن أنا أما حاجة تلسعني في إيديا بقوم بعد إيديا بسرعة جدا. اللي بيحصل إن جلدي بيحس يقوم باعت رسالة إشارة في الخلايا العصبية توصلها للأعصاب، توصلها للنخاع الشوكي، تبعت الرسالة فمخ يدي أوردر، أمر لازم حالا بسرعة جدا تبعد إيديك عشان ده خطر على إيديك، فبعد إيديا بسرعة. وده اسمه رد فعل منعكس وبيحصل في أقل من الثانية، وده الجهاز العصبي، نعمة كبيرة ربنا خلقها فينا. نيجي نشوف حيوان اليربوع المصري القافز. ربنا خلقله رجليه الخلفية
طويلة بيقدر إن هو يقفز مسافات طويلة، وخليله كمان إن شعر أقدامه وأصابعه بتمسك بالرملة وتقفز في شكل متعرج، وأذنه كبيرة حساسة للهروب عشان يقدر يهرب بسرعة من أي حيوان مفترس. فاليربوع أذنه الكبيرة بتحس إن فيه مثلا ثعبان جاي قريب منه هيجي ياكله، فالأذن بتبعت رسالة للمخ إن فيه خطر جاي، فالمخ يدي أوامر بسرعة جدا للرجلين إن هي تجري بسرعة ويقفز كتير جدا عشان يهرب بسرعة. ونخلي بالنا إن الأوامر دي للمخ بيديها للجسم بتبقى أوامر وحركات إرادية، إن هو يحرك إيدي يحرك رجلي إن أنا أقوم أنط أجري ألعب كده، لكن ميقدرش إن هو يتحكم في حركة الرئتين والتنفس أو حركة الجهاز الهضمي أو حركة القلب. وكده عرفنا إزاي الثعبان والخفاش والبومة بيقدروا إن هما يشوفوا في الظلام ويصطادوا بالليل. أغلب الحيوانات بتعيش بالنهار وبتنام بالليل. النهار يعني أنا عندي مصدر ضوء موجود اللي هو ضوء الشمس اللي بينور لي الدنيا وأقدر أشوف كل حاجة حواليا إيه. طب الحيوانات اللي بتعيش بالليل وبتصطاد بالليل دي بتكون عاملة إيه؟ دي بتكون موجودة بالنهار فشايفة الحاجة بالنهار، فمخزنة الصور دي في مخها، زي مثلا وأنا موجود في البيت عندي الضوء اللي موجود المصباح اللي بينور لي البيت، فجأة النور قطع، أنا مخزن في مخي إن هنا مكان الكنبة، هنا مكان الباب، هنا مكان الحمام، هنا الشباك، هنا البلكونة، فبحاول قدر الإمكان إن أنا متخبطش في حاجة وأقدر أجيب حاجتي بسهولة نوعا ما. وبعض الحيوانات اللي بتقدر تصطاد في الظلام وتعيش بالليل وتشوف كويس دي بيكون ربنا خلقلها حاجة معينة بتساعده في ده، زي مثلا حيوان السنور ربنا خلق في عينيه حاجة مميزة بتخليه إن هو يقدر يشوف كويس جدا بالليل. زي القط السماك ربنا خلق عنده غشاء عامل زي المراية خلف عينيه، فيقدر إن هو يشوف في الظلام كويس ويقدر إن هو يصطاد بالليل كويس جدا. وزي قرد الترسير ده طوله 22 سنتي تقريبا بدون الديل، عنده عينين كبار جدا بتقدر إنها تجمع الضوء وتعكسه عشان يقدر يشوف كويس في الظلام. فعينيه كبيرة زي عين البومة، بس عين البومة بتتحرك لكن عينيه هو مبتتحركش داخل تجويف العين. والبومة كانت بتقدر تلف راسها 360 درجة، هو ده بيقدر يلف راسه برضه بس 282 درجة بس، ودي حاجة كبيرة جدا محدش يقدر يعملها من الكائنات الحية الباقية. وبكده نكون انتهينا من شرح الدرس، اتمنى تكونوا استفدتوا ونتقابل الدرس القادم ان شاء الله.